البنات، جيسبر تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. هذا الفيديو غادي تكون معايا واحد الضيفه اللي هي اختي، واليوم غادي نديروا لكم واحد بريزونطاسيون ديال مسيو كويزين ديال لا مارك سيلفر كريست. واليوم غادي تكون معايا اختي وغادي نشرحوا لكم كاع لي ديتاي اللي فيه وشنو هما المميزات ديالو. كانت اختي انا علاش كندير لكم هاد الفيديو هذا غير باش نوريكم الفرق بين هاد الغوبو هذا والفرق بين الترموميكس. غادي نعاود لكم كيفاش نورمالمون اختي كانت باغا الترموميكس، وبما ان لقيت البديل ديالها اللي هو موان شير على الترموميكس، وقلت علاش لا ناخذوا ليها كوم كادو ديال فان داني غادي ينفعها. و زوين تقريبا كيف ما قلت لكم منافس ديال الترموميكس. وخليكم معايا غادي نوريكم ندير لكم انبوكسين على اشنو اللي كاين فيه، واخا هذا برزتنا شويه. المهم غادي نوريكم اشنو الحوايج اللي كاينين فيه، وغنوريكم ابري غادي نديروا واحد لي غوبا بيه باش تعرفوا كيفاش غادي يخرج لينا، كيفاش غادي نستعملوه. وزونت لكم لو روبو شنو هما اللي كيكونوا معاه. سلام البنات، جيسبر تكونوا بخير على خير. اليوم جيت مع اختي بور فو بريزونتي هاد لو روبو ديال مسيو كويزين كونيكت ديال سيلفر كريست. جو بونس غيكونوا بزاف البنات معنا عارفينو. هذا هو المنافس رقم واحد ديال الترموميكس. هو او نيفو كاليتي سي كازيمون لا ميم شوز بحالو بحال الترموميكس، غير هو الثمن ديالو ناقص بزاف على الترموميكس. داكشي علاش بزاف الناس غير كيخرج في السوق كيمشيو يقراو عليه. من قلت لكم سوق يعني ليدل هو لو فوندور ديال هاد لا مارك وديال هاد لو روبو. لو روبو كيجي في ان باكاجين بحال هكذا، كيجي معاه ان بلوك مونتور اللي هو شويه كبير، زعما هادو لي زانكونفينيون ديالو اللي شويه كبير كيشد شويه لا بلاص. كيجي معاه واحد لو بول ديال لينوكس. هذا اللي خداو ليا ميسور كوم كادو، لا كاباسيتي ديالو 3 لتر. اي كاين واحد في 4 لتر دمي بور لي فامي اللي الناس اللي كثار مزيان ياخذوا كبر منه. مع هادو كيجي واحد باني كويسور فابور كيجيو فيه جوج، واحد صغير واحد كبير. الناس اللي شايفينه ولا عندهم ترموميكس غادي يعرفوا بلي سي اكزاكتومون لا ميم شوز. الوسط ديالو كاين لو باني كويسور هاد الصغيور. هذا لو باتور حيت فيه بزاف لي فونكسيون، كاع لي فونكسيون اللي في ترموميكس بريسك كاملين كاينين بحال. وكتجي لا سباتول اللي معروفه كتكون مع هاد لي روبو كاملين. هاد لو روبو فيه بزاف لي فونكسيون، كيقدر يطيب، كيقدر يطحن، كيقدر المهم الناس كيبغيو يبريباريو الفياند هاشي عندهم في الدار كيقدروا يشريو غير اللحم هو كيدير راشوار او ميم طون. يقدر يصايب يعجن، يقدر يصايب لي موس، يعني اي حاجه اي ديسير موس غلاس كيقدر يصايبو. il est connecté بالواي فاي. كتقدروا تيليشارجيو لي ديرنيير روسيت اللي كيتزادوا بوغ هاد لو روبو، كتقدروا تيليشارجيوهم. حنا غادي دابا نخدموه ونوريكم لي فونكسيون اللي فيه وكيفاش كيخدم. عندنا واحد البوطون هكا في الجنب يخدم هذا. اوكي اون فوا خدمناه كيتشعل هاد ليكرون تاكتيل كيف ما قلت لكم طالع، وهنا كيعطيك لي فونكسيون اللي فيه دونك مالاكسي كويسون فابور ولا سيزير. من بعد هنا كيدوز كوم كتختاروا ان فيت لا فونكسيون ليبريتو. سمحوا لي نرجع لا فونكسيون ليبريتو. من بعد هنا كيعطيك دير الوقت شحال، لا فيتيس ديال باش يخدم بشحال، و لا تمبيراتور. من بعد هنا عندنا لي روسيت. هنا كاينين لي روسيت كاملين ديال مسيو كويزين. كاين عندكم لو شوا سوا تختاروهم باغ اوردر الفابيتيك، لا شفتوا معايا هنا لتحت سي باغ اوردر الفابيتيك، ولا كتختاروا باغ تيماتيك يعني تختاروا سوا
soit donc boissons, les boissons, les cuisines qui dépendent en fait des pays. على حسب شنو cuisine بغيتو. من بعد كاين عندنا بحال دابا بغيتو لو poisson, il vous propose كاع les recettes liées au poisson, liées au poisson. من بعد les pâtes, il vous propose كاع les plats ديال les pâtes, les salades, les sauces حتى هما. وعندكم تاني لو شوا تختاروا باغ ان مو كلي بحال بغيتو غير لي بلا لي فون البولي باغ اكزومبل نديرو بولي هو il va vous sortir هذيك لا ليست ديال كاع لي بلا اللي فيهم البولي. انا جو لي ديجا بارامتري مي كي من يلاه خدمته il vous demande اش من لونغ بغيتو باش يخدم. انا جو شوازي الفرونسي باسكو سي بلو فاسيل بور موا ou ça fait vous le paramétrez, vous le connectez le wifi ديالكم. انا je l'ai connecté مع الويفي ديال الدار comme ça من كندير لا ريشيرش ديال لي روسيت كيقدر يقلب ليا اوسي sur internet على لي روسيت اللي كاينين اللي كي سون ليي لمسيو كويزين. ماشي كيقلب لكم sur جوجل ولا sur un autre serveur, كيقلب لكم juste la dernière mise à jour ديال مسيو كويزين لي روسيت اللي فيه الاخرين. كون معنا غادي نصايبو به دي بلا غنصايبو نحاولو نصايبو به ان غوبا اللي نديرو فيه ان بلا بوتيت اون سوب اي ان ديسير غير باش نوريكم. غنختارو شي حاجه صعيبه غير شي حاجه سهله اللي دغيا توجد ونوريكم لي فونكسيوناليتي ديالو. المهم البنات هاد لو روبو هذا كيف ما قلت لكم او ديبي هذا هو الكونكورون نيميرو 1 ديال تhermomix. هذا فيه normalement presque toutes les fonctionnalités بحال Thermomix ولكن il est beaucoup moins cher على Thermomix. هذا رخيص عليه بزاف باسكو Thermomix جو بونس مليون والفوق. هذا لو روبو ديال سيلفر كريست اللي كتكوميرسياليزيه لي سوبر مارشي ديال ليدل دايرلو 350 اورو اللي هو بريسك 70 يمكن الف ريال. ما عرفتش واش كاينين واش كوميرسياليزي في المغرب ولا لا ولكن كاع الناس اللي في لوروب البنات اللي في لوروب اللي باغيين ومشهيين ياخذوا تhermomix وجاهم غالي كنصحكم بزاف بهذا باسكو كيدير لو ميم طرافاي ديال تhermomix. انا كنت باغا بزاف تhermomix وكنت كنتسنى غير شي فرصه اللي ناخذو فيه وسمعت من مي كوليغ كيهضروا بزاف على لو روبو مسيو كويزين وقلت بوركوا با انا نقلب ونشوف عليه وقلبت وفريمون لقيت بزاف لي زافي بوزيتيف عليه والناس ما نادمينش عليه وكيدير لا ميم شوز كو تhermomix. داكشي علاش عاودت الميساغ عليه. حنا رجعنا باش نوريكم لي روسيت اللي غنديرو به وغنجربو pour la première fois. On a décidé نديرو une soupe. alors soupe هنا كيف ما قلت لكم كتقدروا تختاروا بار تيماتيك. دونك هنا اختاريت سوب غير خرج ليا كاع لي روسيت ديال لي سوب. حنا غنديرو سوب دو ليغوم ها هي. هنا عندكم الا بغيتو توجدوا قبل لي زانغريديون اللي غتحتاجوا في لا روسيت كتكليكيو هنا كيخرج لكم لا ليست ديال لي زانغريديون ياك كتوجدوها. جوست اون بريسيزيون هنا كيعطيكم بالغرام شحال ديرو. هو في هاد لو روبو كاين لا بالونس انتغرال كاين في لا بالونس لداخل فيه دونك ما تحتاجوش تعبروا عاد باش تعاود ديرو نتوما كديروا فيه او ميم طون كيعبر. دونك ensuite دونك هنا اختارينا لا روسيت اللي بغينا. جو جيت لي زانغريديون اللي خاصينا هادي اون سوب دو ليغوم اي واحد يقدر يصايبها. حنا انا شوازي واحد لا روسيت فاسيل باش دغيا نوريكم. هنا غادي نبداو لا بريباراسيون ديال لا روسيت. دونك cliquez sur commencer وكيعطيكم لي زيتاب اللي تتبعوا. حنا on a déjà préparé كاع لي زانغريديون دونك هاد لي زيتاب الاولين غندوزوهم. دونك هنا قال لك غادي خصنا انا جلوتوش داكشي علاش كيبان لكم كيتحرك. هنا قال لك غدير 650 غرام ديال لي ليغوم. حنا خلطنا لي ليغوم اللي عندنا دونك كاروت بارو شو فلور
نزيدو لي ليغوم ديالنا. فلفله غرام حنا دونك من بعد لي غوم سون فاليدي بلي لي كارو. حنا هادشي ديجا واجد، خصنا نديرو لونيون نزيدو الثومه بوم دو تير. المهم هو كيعطيكم لا روسيت ديال 4 بيرسون، ابخي نتوما فو لادابتي على حساب لو نومبر ديالكم نتوما. هنا بويسكون ني با 4 بيرسون دونك جو ريسبكت با هاد لي غرام لي ديالو. مليحه بصح ابخي كتقدروا نتوما ديروا لي زيبيس لي بغيتو. هما دايرين غير سي لي بوافر. انا غنزيد شويه سكنجبير، شويه زعتر كيجي مذاق ديالو زوين في لاصوب. puisque la recette عارف الوقت وعارف la vitesse اللي خاصو يدار بها. donc 35 minutes بلا vitesse 1 على 100 degrés Celsius température. ملي كتسد كيدير واحد السينيال سونور باش تعرفوا ما مسدود. اي سي بارتي. دونك هو 35 مينوت غادي يصيفط لها يطيب فيها لي ليغوم. من 35 مينوت المهم دار ليا واحد سينيال سونور هكذا باش نعرف. حنا دابا غادي نكملوا لا ريسيت، نشوفوا ليطاب اللي من بعد. دونك من بعد كيقول لنا نزيدوا لو بور. دابا حنا وصلنا لليطاب الاخيره، هو طحن لا سوب وهنا كيكتب لك زعما شوف اذا كان خاص الماء زيدوا على حساب اللي بغيتو نتوما. السوب ديالنا وشدات. اللي غنديرو اختارينا شفنا هنا في لي روسيت غادي ناخدو غنديرو بلا ديال السومون او شامبينيون. انا غندير معكم الريشيرش رابيد. دونك السومون ونشوفو شنو يبا نو بروبوزي لا ليست ديال كاع لي روسيت اللي فيهم السومون. حنا غناخدو السومون على صوص او شامبينيون. فوالا دونك هنا عندنا لي زانغريديون حنا ديجا وجدناهم باش منتقلوش. دونك هنا عندنا لا ليست دي زانغريديون اللي وجدنا دو كوتي باش نسهلو. هنا في لا روسيت دايرين بوم دو تير، هنا في بلاصه بوم دو تير درت بروكولي باسكو جو بريفير بروكولي على البوم دو تير. وخليكم معنا نشوفوا كيفاش غنوجدوا هاد لا روسيت. شوز نديرو الماء. l'appareil photo. المهم on reprend. هنا درت الماء كيف ما قال ليا 1 لتر. غندير البانيي كويسون درت فيه البروكولي. من بعد باش نديرو الصومون ديالنا غادي دابا غناخد الباني فابور باش ندير فيه الصومون. دهنت فيه شويه لو بور
vapeur دهنت فيه شويه لو بور كيف ما دايرين في لا روسيت. المهم جو في بلاسي هاد لي بافي دو سومون هنا، غادي نعصر عليهم شويه الحامض. قالك صافي غنسدو كلشي ونخلوه يطيب. غادي نزيد شويه الملحه وشويه البزار على السومون. غير بوغ انفورماسيون البنات اللي عندهم تيرموميكس ولا بغاو ياخذوا هاد الغوبو، هاد لا سباتول فيها واحد لونكوش هنايا. هاد لونكوش كتعاونك تهزي الباني كويسون. هازو بها هكذا باش ما نتحرقوش حيت كيكون سخون، وبزاف الناس ما عارفيناش كيبقاو يحرقوا في الصباع. حيدنا السومون والبروكولي، غادي ندوزو لا صوص او شامبينيون. غادي نبداو بلي زيشالوت. هنا غادي نزيدوهم في لو بول ديريكتومون. دونك درنا لي زيشالوت هنا. غادي ندير لا فونكسيون توربو هنا كيف ما قال لي الروبو 5 سكوند باش تحل لينا. من درنا هذيك لا فونكسيون توربو كيقطع لينا بصله هكذا في لي شالوت. درنا لي شالوت مع ان بو دو بور هنا كيف ما في لا روسيت، واحد 2 مينوت. من بعد ندوزو دونك غنزيدو شويه مايزينا، نزيد معلقه ديال المايزينا. ابخي ما زدت مايزينا زدت البويون د ليغوم. دابا غادي غنزيد لا موتي ديال الشامبينيون ديال لا كونتيتي اللي عندي. غنخليو لا موتي من بعد. غادي نزيدو لا كريم. غنزيد فروماج تارتيني، غنزيد فيلادلفيا 200 غرام ديال الفروماج تارتيني. حنا غادي عندنا فيلادلفيا غنزيدوها في لا روسيت. دابا صافي من زدنا الفروماج غادي نسدو لو بول ونخليوها طيب. دابا حنا درنا لا صوص طيب، عطانا 5 مينوت 5 مينوت لا نزيدو 5 مينوت ونرجعو 5 مينوت. غادي نحلو وغادي نزيد هذاك الشامبينيون النص الثاني اللي بقى. ودابا غادي يبقى يطيب ثاني. من زدنا نص الاخر يزيد يطيب ثاني 5 مينوت واخا. مني يوجد هادشي نصور لكم الريزولتا فيه. المهم البنات هذا هو الريزولتا ديال لا روسيت اللي درنا بمسيو كويزين. جيسبر تكون عجبتكم. هذه النهايه ديال الفيديو، وفوالا جيسبر يكون عجبكم ونكونوا فدناكم وعطيناكم لي زانفورماسيون نيسيسير على الروبو كويزين.